فلا صدق ولا ثم ذهب إلى أهله يتمطى. ألم يكن طرفة من مني يمنى فلا الله. ألم يكن طرفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك
ألم يكن نطفة بسم الله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى صدق الله العظيم.